واخيرا وليس اخرا، وبعد صبر طويل، جبنا لكم زرات Samurai Senses بجميع الشخصيات وجميع الاذواق، غير انا ما كان عندنا حارة بالخميس وطمطم بالطماطم والبشريه بال fumé. والعياشي مالحه، شربه مالحة والشومبا بالفرماج. صاير يا اخي اشهار يا اخي، هذا ما كان. وش راه نزيد ندير انا؟ هز حبه ذوقها وقول انها لذيذة. اي كيفاه الخميسيه؟ اسكت برك اسكت. اخيرا وليس اخيرا، تقول لك الاحوال الجوية. قول كلمة مليحه، قال ساموراي زنزيت. ايه لازم لها كلمة مصوبه هذه. يشت كيفاه؟ تفضل يا شومبا. راحت لي يا هادري. تفضل يا طمطم. الساموراي سنسيت اي مش تلعب على روحك. يا قلتها، يمشي تلعب على روحك. وش البشرية؟ ساموراي سنسيت للكبار ولل kids. وشني kids هذه؟ يعني ولاد صغار. ايه وش معناتها seeds هذه؟ مبغل هذا، seeds ما تعرفهاش. ايه شني seeds هذه؟ لقيتها، زرات سامورايزن طربقة. اسكت اسكت، نخطيكم انا الضيو، اصبر تشوف. ايوي ايوي، لقيتها، سامورايزن seeds البنة تهدر. الهضرة هاي كيف خبطت في راسك هذه؟ انا ذكي مش كيف كيف. كون يسمح الشاب فارس يشارك. مالا نقول لك المشهد كيفاه: احكم شكارة زريعة، حلها، كل حبة هكذا وغمض عينيك، ديرك زرات سامورايزن البنة تهدر. حل باب. إيه شيخ شيخ، حل طاقة حل. وش راك العياشي؟ لاباس بخير؟ انا عياشي تشم. يرحمك الله. ايه يهديك الله ويصلح بالك. ايه. شكون اللي دار تصويرتي في الزراعة هذا؟ شكون؟ انا خاطي هو. وعلاه ما تشاوروش؟ علاه ما تهضروش؟ قنطر انا. ايه حبينا نديروها لك surprise. كاينه صح ايه. لا لا عمي العياشي مش هكذاك، هي مع الاول ما درناكش، الواحد يقول الحق، ومن بعد جا شافها مولاها، قلنا كيفاش عمي العياشي ما كانش، قلنا مادام ما درتوش عمي العياشي ما درنا والو، لازم تديروه. ايا درناك. ايه تا هو كلش يا شيخ، ودرناك مالح زعما شغل الملح تاع الدار. اي ذوق يا عمي العياشي ذوق، اي والله غير هايلة. واش نذوق انت؟ كش ما بقى لي ناكل زراعة انا؟ راني ذقتها قبيل مليحة. ايه خدمة professionnelle يا شيخ، كامل رانا هنا. وانا على ما درتونيش؟ وين نديروك تا خنوفتك كبيرة غطات ال sachet ياكل. وانا علاه درتوني طماطم؟ ايه طمطم طماطم طمطم. ايه. والشومبا فرماج. انا نحب الفرماج صح كاينه. خاطركش انت fort. والبشريه بال fumé، وانت ملح تاع الدار وانا الحار. كش ما تلوح لنا كلمة في الاشهار. صاي هكذا نبدا. روح يا شيخ روح. او كولو بصح ما طيشوش في الارض، ديروا شكاره هكذا لوحوا فيها، كي تخلصوا ديوها la poubelle. صح كاينه عندك الحق. والولاد صغار ما تكثروش منها، شكاره زوج صاي. ايه ذو يحرق لنا في السوق. صاي يا شيخ مليح مليح. ايه خدموا، ايه ربي يعاونكم، خير من القعاد. شني خاطر اخرى شاوروني. متهني يا شيخ متهني. انا عجبتني تاع العياشي هي البنينه، ما شفتش روحك في الكليب مالا. يا طمطم كليب. ما تقوليش ما سمعتش الاغنية اللي درناها. اغنية؟ ايه راحت لك باربارو دينيرو في ال terrain نلعب dix كيما دير بيرو، دير له يتفرج عليه. ان شاء الله انا فيها. يا ودي جيت fort. هيا خليكم على خير ان شاء الله، انا نروح. انا خاطي هو. Watch out, watch out!